الدورة التدريبية المركزية اللي قمناها بمدينة الفيحاء الرياضية بدمشق من 2 ل 5/7. طبعا هي الدورة باكورة انطلاق عملنا كاتحاد سوري منتخب جديد بعد تحرير سوريا والحمد لله. طبعا لنعمل قواعد جديدة بالأندية السورية. الدورة تحضير للمستوى D القادم إن شاء الله من الاتحاد الآسيوي والاتحاد الدولي. طبعا نحن مراسلاتنا انبعثت للاتحاد الآسيوي وللدولي، طلبنا دورات جديدة لل D وال C وإضافة لدورات التحكيم، وإن شاء الله بصير تجاوب قريب وتكون الدورات قريبة. طبعا دعم الاتحاد الآسيوي كثير كبير للاتحاد السوري بهي المرحلة إضافة للاتحاد الدولي. بتشكر كل يلي كان معنا بالدورة والمدربين اللي معنا، وإن شاء الله بيكونوا نواة لمدربين وطنيين ومدربين دوليين لهم اسمهم بالعالم كله. وإن شاء الله هيك كل مرة عن مرة بصير نشاط جديد، وهالمرة كان معنا شركات كمان ساهمت معنا بهي الدورة. أول مرة بيكونوا معنا، دعموا الدورة وكانوا معنا.